مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال. السلام البنات، صحة رمضانكم. شراكم وشراكم الاحوال تاعكم، شراكم مع رمضان؟ كل عام انتم بخير. نبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وصفتنا اليوم البنات حبيت نشارك معكم هذا الخبز الرائع الجميل. شوفوا كيفاش طاب la couleur. شوفي هذه تاع وريده، شوفوا هذه تاع طفيره، هذه نسيتها في ال four يا البنات وكان ما لحقت وكان راح كاع خليته قلت له quand même والله كلاوه يا البنات طلموا بنين ما شاء الله. نبداو على بركة الله. واش عندي في هذه المرحلة البنات؟ عندي كاس ونص تاع الماء يكون دافي، عندي un pot de yaourt nature يكون حرارة المطبخ، كاس ونص تاع الماء يكون دافي. voilà البنات، عندي مغرفة تاع السكر الحبيبات، سكر عادي مغرفة، وعندي مغرفة تاع خميرة الخبز. voilà البنات، هنا كيما راكم تشوفوا نخلط الخليط تاعي كيما راكم تشوفوا الطريقة. نزيد ندير un pot de yaourt nature، خليوها en bas. واش نروحو نديرو البنات؟ عندنا مغرفه معمره مليح تاع الطحين ابيض فرينه. voilà البنات، هنا كيما راكم تشوفوا خلطت هنا الخليط تاعي. عندي un pot de yaourt nature تكون حرارة المطبخ. voilà البنات، نخلط البنات كيما راكم تشوفوا الطريقة، طريقة يعني سهلة. voilà البنات، هنا كيما راكم تشوفوا نخلي هكاك واحد 20 minutes 25 minutes تخمر شوية الخميره تاعنا. ومن بعد باش نروحو نكملوا المرحلة. عندي هنايا حبه ولاد الدجاج تكون حرارة المطبخ، نسحقوا منها غير البياض البنات. voilà البنات اوليك، وعندي نص كاس تاع الزيت المائدة. voilà البنات، وعندنا c'est normal الملح، مغرفه صغيرة تاع الملح. نخلط الخليط تاعي البنات كيما راكم تشوفوا. ومن بعد باش نروحو نديرو الطحين ابيض الفارينه. انا بسم الله كيما راكم تشوفوا نروحو نديرو، نبداو نديرو فرينه. عينكم ميزانكم البنات، ما عطيتلكمش القيس mais بصح ديروا عينكم ميزانكم. المهم العجينة تاعنا تكون طرية. voilà هنا كيما راكم تشوفوا راني ندير في الفارينه. هنايا الفارينه تقدر تديكم 700 غرام، 600 غرام، 800 غرام على حسب النوعية تاع الفارينه. هنا بسم الله نبداو نخلط الخليط تاعي ولا العجينة تاعي. voilà البنات، هنا كيما راكم تشوفوا زيد ندير الفارينه البنات. voilà البنات، هنا كيما راكم تشوفوا هنا بديت نطم العجينة تاعي كيما راكم تشوفوا البنات. العجينة تاعكم، العجينة تاعي تبدا تلصق في يدينا البنات شوية، تلصق شوية. حنا نسحقو هكذاك باش تجينا الخبز تاعنا يجينا خفيف. انا نحي هذاك الزايد البنات في يدي. voilà البنات، هنا انا نعجنها هكا واحد 20 minutes البنات، ماشي بزاف يعني، تعرفوا الفارينه ما يحبش العجين. هاوليك الطريقة كاش نخبطوه البنات، عجنو هكذاك واحد 20 minutes، ومن بعد البنات نحطوه يخمر واحد داك 20 minutes 25 minutes حتى يخمر. على كل حال هنا البناتكم خليتو خمر البنات. نبداو على بركة الله نديغازي la pâte تاعي، نرفدوها في طاولة العمل، نديرو شوية الفارينه parce que العجينة تاعنا تلصق. بسم الله. انا واش نروحو نديرو البنات؟ نديرو نقرصو العجينة تاعنا هكا c'est des boules هكداك، واحد 15 غرام هكداك ولا 10 غرام على حساب كيما تحبوا ديروهم صغار ولا كبار. في le plat تاعي ندير شوية تاع الزيت المائدة هكذا باش العجينة تاعي ما تلصقش البنات، parce que طرية وتلصق في اليد. voilà نديرو هكذا كريات. voilà البنات اللي نسيبوها كبيرة نقصوا لها هكذا باش يجيونا même niveau، باش نديرو خبيزات ما شاء الله. voilà البنات هنا كيما راكم تشوفوا راني نقرص في خبيزات تاوعي. انا كيما راكم تشوفوا راني قرصت هذوك الخبيزات تاوعي. دوك هنا واش نروحو نجيبو؟ عندي هذا ال plat البنات شريته عجبني، يعني هايل والله راه هايل، داروا عبسة شابه. ندير شوية زيت هكذا لل moule تاعي، كيما قلت لكم العجينة تاعي تلصق. voilà البنات هنا كيما راكم تشوفوا هنا نبداو بسم الله، نبداو نرفدو هكا وحده هكا كريات، نديرو حربوش البنات، ما نديروش رقيق البنات، ما نديروش خشين، نديرو متوسط يجينا moyen. نديرو هكا sur côté، نزيد ندير تاني حربوش التاني. voilà البنات زيد ندير حربوش الثالث. احنا واش نروحو نديرو البنات؟ نشكل هكذايا حربوشات تاوعي، نروحو نديرو هكا طفيره. voilà هاوليك نرفدو ال plat تاعنا البنات بسم الله، نديروها فوق هذاك le plat تاعي هاوليك، نخلوها de côté. نروحو تاني الخبزة الثانية نديروها الشكل ورده. انا عندي هاد le plat البنات، هادو تاع les tartes تاع la tarte لا les quiches. نرفد تاني هكا كريات هكذا، نديرو هكذا. نديروها فوق le plat تاعنا، غادي نديروها شكل ورده. voilà البنات زيد الثالثة. voilà هنا كيما راكم تشوفوا الطريقة، نديرو هكا ورده البنات. هنا نسقم فيهم البنات كيما راكم تشوفوا الطريقة. هنا نبعد شوية بيناتهم البنات parce que يخمروا، نحطوهم de côté البنات، نغطيهم ومن بعد نخليهم حتى يخمرونا البنات، نكملوا المرحلة. البنات هنا كيما راكم تشوفوا خمرونا الله يبارك، صلوا على النبي، صلي على النبي. هنا واش عندي البنات؟ عندي الصفر تاع البيض درت له شوية اكا تاع الحليب le jaune d'œuf، ومن بعد ندير لهم اكا الصفر البيض فوق خبيزه تاوعي. ال four تاعكم يكون شعلتوه 180 درجه. هنا عندي شوية جنجلان سينوج وشوية تاع حبه الحلاوة. ندخلهم ال four تاعي البنات، يكون شعلته à l'avance مده 5 دقائق، يكون 180 درجه، يطيبوا من تحت البنات. زيد نشعل الفوقانين، نحيهم، تشوفوا النتيجة ما شاء الله. حبيباتي، هاوليك الخبز تاع اليوم البنات اللي شاركت معكم. هذه خليتها، شوفي كاش يعني حمرت واسمو quand même، والله رجازت يا البنات، كلاوها الله يبارك، جا ما شاء الله. هاوليك الخبز تاع اليوم البنات اللي شاركت معكم، جا روعه البنات، صدقوني جا ما شاء الله، جا روعه روعه روعه. حبيباتي، هاوليك الفيديو تاع اليوم، j'espère تجربوه، ديروه، partage، تعليق الجميل الرائع. الى اللقاء، مع السلامه.